السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. هنتكلم النهاردة عن حصيرة القطع، وهي من الأدوات الضرورية جدا ولازم تكون على المكتب أو الطاولة الخاصة بشغلك، لأنها ببساطة بتحمي سطح المكتب من الخدوش، وبيوصوا بها بشدة الفنانين والمهتمين بالحرف اليدوية. طيب إيه هي حصيرة القطع والقص؟ هي عبارة عن قطعة من البلاستيك مصنوعة من مادة بوليفينيل الكلورايد، وفيها طبقة في الوسط كده مصنوعة من البي في سي، وهي طبقة قوية جدا، وفي الغالب بتكون مكونة من 3 طبقات ومصنوعة من مواد ذات جودة عالية، وعندها القدرة على الالتئام والإصلاح وانت بتقص أي شيء عليه، ومش بتتأثر بالقطع المتكرر، وبتقدر تقص عليها خامات كتيرة زي الورق والجلد والقماش وغيرها من المواد، وبتقص عليها بالشفرات المستقيمة زي القطر العادي والشفرات الدوارة اللي بيتقص بيها القماش. والجميل إنها بتحافظ على شفرات القطع لأطول فترة ممكنة. وفي منها مقاسات مختلفة بداية من A0 A1 A2 A3 A4، وكمان بتلاقيها بأكتر من لون، في منها الأسود والأزرق والرمادي والأخضر، واللون الأخضر هو المنتشر ويقال إنه أريح للعين. الحصيرة مطبوع عليها خطوط على شكل مربعات تساعد على القص والقطع بدقة عالية، ومناسبة اللي بيستخدموا ايديهم الشمال، لأن الحصيرة فيها وحدة قياس أو مسطرة من الاتجاهين. ورغم إن الحصيرة ناعمة، لكن من الصعب إن الخامة تتزحلق من عليها وأنت شغال. وبكده نكون اتعرفنا على حصيرة القطع وأهميتها. اكتبولي في التعليقات عن تجربتكم معاها، ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير واشتركوا في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.